نحن لن نستسلم، ننتصر أو نموت. Tout va bien. ويجينا كان عينا من غير امن الشاهد يما يجيب حاجات نتاع رجاله، خاطرنا احنا اهل الجنوب اهل رجاله وصبرنا وصابرين. البترول ماهوش ملكنا، طلع من الاخر ما فما حتى شيء. قال لك الموضوع هذا ما تحكولوش فيه بالنسبة للبترول، الصندوق هذاك ما تحكوش عليه. 11 شهر تعدي في القهوة، والشهر خويا هذا سلكته كان دبرت خدمت فيه 5000. ماهيش مبالغه، هذه حقيقة نتاع 70 و75% من شباب ولاية تطاوين، هذه حقيقة. الشراء والماكله والماء وغيره وهذا كله راه والله ناس متطوعه به، والله لانا تابعين حزب من الاحزاب، رانا نبخروا بريحتهم، رانا ما نحبوهمش الكل. اليوم في استنينا من شاهد في قرارات ثورية، استنينا منها ان حاجة باش تحل بالرسمي الاشكاليات بتاع تونس كاملة، مش كانت طويلة كهو. جانا 60 واحد في الستاف، وجانا 500 في شركة البيئة، وجانا فهمتني بعقد الكرامة. عقد الكرامة هو في حد ذاته اسمه هكا، هو اهانه للكرامه نتاع التونسي. الحكومة شدي روحك للجاي، رانا ما نولوش وما نرخوش، ولما نثبتوا لكم كلمة الرخ لا فعلا ليس كلام، وبحاولناه ما دام انتم للدقيقه هذه معناها جايين تتفسخوا علينا وقلتوا واو جاي الشاهد واو شاهد شاهد ما شاف شيء.